دايرين؟ لاباس عليكم؟ ماكلتهم خايبة. لقيتوني دابا غبرت عليكم وما صورت لكم هذا الفيديو. ماكلتهم خايبة البنات لواحد الدرجة ما تقدريش تصوري. خايبة خايبه، عرفتي كتلقيها تقريبا ديك اشمئزاز ما جاش. نقول لكم البنات، درت واحد الغلط صراحة وكنتحمل كامل المسؤولية ديالو، وغادي نجي باش نعتذر لهذا الاوتيل باش نكونوا واقعيين. انسان دار غلط، انا صراحة ديما ما كنبقاش نتخبى ورا الكذوب ولا ورا النكران انني لا ما غلطتش ولا شي حاجة. حنا في المغرب مولفين عندنا حرية التعبير كيف عادي، ولكن انا ما قريتش القوانين ديال هاد البلاد، انا درت اخطاء ما كنت عارفه بزاف ديال الحاجات. انا كنعتذر من هذا الاوتيل هذا لانه مسكين ما اداني حتى شي حاجة، بالعكس واخدين راحتنا. عرفتوا هاد la terrasse شحال واخدين فيها راحتنا، واخدين راحتنا تبارك الله في المساحة ديال الاوتيل. تبارك الله ديري الحوايج كيما بغيتي، جوج في la chambre واخدين راحتنا، وتبارك الله كل وحده فينا جايبه باليزه يا باليزه، واخدين الراحة ديالنا في الاوتيل. كنطلعوا مثلا داك توك توك اللي كيوصلنا la réception دغيا كيوصلنا، بزاف ديال الحاجات زوينين. ولكن انا كان واحد الانتقاد في الماكلة، حتى نتوما لاحظتوها، قلتوا لي يسرا كتعيبي بزاف. انا فيها القاعدة الحاجة مهم ما نهضرش على اللي فات، ولكن خديت واحد الدرس واحد الدرس واحد الدرس، ما عمرني نعاود واحد الغلط. خديت واحد الدرس البارح اللي كنتفكر داكشي كيجيني الدموع ودازت عليا قاصحة شوية، ولكن درس كان مفيد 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 ليا في حياتي. وتنتوما اي بلاد وفي بلادكم من الاحسن ما عمركم خليو داكشي négatif عندكم. خليو رايكم الا كان سلبي نوعا ما ولا يقدر يضر الاخر خليوه عندكم. المهم ما عليناش. انا بصراحة درت داكشي بدون قصد، وراكم عارفين انا اي حاجة قانونية في يعني غتمس شي حاجة تمسني انا قانونيا ولا كنحاول éviter ها ما امكن. ولكن راكم عارفين انا في المغرب كنمشي مثلا شي restaurant كناكل نقدر نقول لكم ما زويناش ما عجبتنيش، ولا نمشي لشي بلاصة نقول لكم ما زويناش، كنعطي رايي وعادي ما عمر وقع لي شي مشكل. هنا عاوتاني جيت لقيت راسي زدت فيه شي شوية صراحة، لان كل واحد وثقافته وكل واحد والاكل ديالو وكل واحد فاش مرتاح وكل واحد والذوق ديالو. مثلا انا ما عجبنيش شي حاجة راه تقدر انت تجي تعجبك تحماقي عليها، كل واحد وثقافته كل واحد والافكار كل واحد والذوق ديالو. مثلا حنا غير في المغرب مثلا انا ما تعجبنيش البصاره، واحد عنده الروح ديالو هي البصاره، راه فعلا هادشي كيوقع. مثلا انا في حياتي ما كنحملش البصاره، عائلتي كيحماقوا على البصاره، عندهم احسن حاجة النهار الكبير هي البصاره. واحد كيبغي الحار، واحد ما كيبغيهش، واحد كيبغي اتاي، واحد كيدير له حرق الراس، كل واحد فينا والذوق ديالو. مثلا انا كان عندي واحد الراي، كاين الناس عاوتاني بزاف اللي عندهم راي اخر. هنا معنا في ال groupe كاين اللي عجبهم كلشي تبارك الله. انا جاني داك الاحساس، ولكن كان واحد غلط كبير درتو. كنعتذر من الاوتيل اللي حنا فيه، vraiment كنعتذر. انا هادشي هذاك ما كنحسبوش انه ضعف مني ولا شي حاجة، بالعكس شي حاجة اللي نقدر نحمي بها راسي نديرها على الراس والعين. و شنو نقول لكم، منين تمشيو شي بلاصة ولا حتى في بلايصتكم صافي رايكم الشخصي خليوه عندكم، الراي ديالكم صافي خليو اي حاجة ديالكم عندكم. انسان ديما يقول حاجة الايجابية ولا يسكت. والله لا كنعطيكم دابا نصيحة مني، لانه دوزت واحد التجربة عطاتني درس كبير في حياتي، درس كبير. فين ما مشيت سلبي non، سلبي non. علاش؟ لانه اصلا بيني وبينكم دابا خلي الهضرة ولا السلبي ولا الايجابي، هذا الاوتيل ما فيهش شي حاجة سلبية. راه حنا تبارك الله في اوتيل 5 étoiles. انا صراحة من جهتي ديما كنقولها لكم، ومني جيت هنايا لتايلاند قلت لكم تايلاند واحد الدولة اللي تستاهل التجربة، تستاهل انك تزوريها، تستاهل انك تشوفيها، فيها بزاف ديال المناظر، فيها ما يتشاف، فيها ما يتصور، فيها ذكريات غتخليها معاك هنا زوينة. صراحة هي كبلد وكناس وكشعب ما شاء الله زوينين ظريفين قلبهم طيب. انا اللي عجبني فيهم قلبهم طيب. فاش وقع لي ال problème كان واحد التعامل طيب منهم هما كشعب. انا قلتها لكم في الفيديو اللي قبل، التعامل ديالهم زوين كشعب، طيبين ظريفين، شوارع زوينين تبارك الله، كتلقاي اللي بغيتي حداك. ناس ديال الطاكسي كنكونوا خارجين انا والبنت اللي معايا في الطاكسي ولا شي حاجة، واحد التعامل راه خطير مع الناس اللي هنايا في هكا اللي كيجيو السياح، تعامل زوين معاهم. انا كنت تهورا مني عبرت بواحد الطريقة اللي خايبة، عبرت بواحد الطريقة اللي ما زويناش، ودرت over، فهمتي؟ ماشي زعما عادي، over، زدت فيه بمعنى الكلمة، زدت فيه بزاف. غير انا هكاك راه الحاجة اللي عجبتني كنزيد فيها والحاجة اللي ما عجبتنيش كنزيد فيها. انا هكاك يعني les grimaces وجهي. التصرف ديالي مع الحاجة بعض المرات كنبقى نزيد فيه. راه شي حاجة بعض المرات كتكون عادية، الا جبتي لي شي عصير عجبني كنبقى ندير شي تصرفات غريبة. انا دايرة فحال هكاك، ولكن خاصني نبدل من هذا الشيء هذا اللي كندير، لانه انا عندي يوتيوب، عندي ناس كبارين كيتبعوني، خاصني نعرف راسي شنو كندير، لانه مسؤولة على هذا الشيء، واي حاجة كتحط انا مسؤولة عليها. انا ماشي صغيرة دابا، مسؤولة على اي حاجة، خاصني نحضي راسي، كنخاف على راسي، عندي ولدي. اكثر حاجة فكرت فيها البارح هي ولدي، فكرت في كلشي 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 جاني لبالي. الحمد لله دازت الامور على خير. انا باش كنقول لكم هنايا راه شعب طيب وكيتفهم، الناس ظريفين، ما كاينش مثلا الشفرة، والله العظيم البنات ما كاينش شفاره. تخيلوا حنا الاوتيل راه كنخرجوا كنخليو هاد الباب هادي مفتوحة عادي، سيري سي راسك، ما كنجيو ما كنلقاو حتى شي حاجة ناقصه لينا، اقسم بالله ما كنلقاو شي حاجة ناقصه لينا. هادي انا نتقلد بها. مثلا la femme de ménage كتجي كلشي هو هذا، كلشي تبارك الله كيتخمل، اورو ما كتنقصش لينا، باسبوراتنا كنخليوهم هنا في امان، كلشي في امان. اوتيل زوين الصراحة، انا عبرت بواحد الطريقة اللي over، وكيبقى الماكلة وكلشي اذواق، وانتم راكم شفتوا الاوتيل. يعني انا ماشي زعما غير كنجيو نقول اوتيل زوين الصراحة، يعني لاقينا راحتنا من ناحية المساحة، من ناحية ديال اي حاجة زوين، داكشي نقي. هذا ما كان البنات. دابا ما نطولش عليكم الهضرة اكثر من القياس. شوف غادي ن partager معكم هذا خديته البارح، وباش تعرفوا انه هنا ما كاينش حتى واحد ينصب عليك ولا واحد يزيد عليك في الثمن اكثر من القياس ولا شي حاجة. هذا يمكن خديته بثمن رخص على العادة ديالنا في المغرب. المهم انا نوريكم هذا كيفاش خديته. كنا ماشيين في واحد الشارع وانا يبان لي سبحان الله العظيم، الا كانت مكتبه لك شي حاجة في الدنيا راها مكتبه لك. هذا واحد الشارع كبير فيه واحد المحل صغور، وماشي في داك الشارع ماشيين توقفت حدا داك المحل، وقفت دخلت، بان لي هاد ال sac مع الدخلة، بان لي هاد ال sac، لانه شحال هادي وانا مشيه بحال هاد النوع، يكون صغير وفي هاد ال rose هذا، ويكون high copy، يعني ماشي غير هكا عادي، لانه هاد اللون عندي، ولكن بحال تبهدل دغيا. ملي كتشري sac ديال 150 درهم ولا راه كيتبهدلوا دغيا. من الاحسن بقاو تدفعوا شوية ديال الفليسات في السيكان، كتكون la valeur ديالهم زوينة، ما كيتكرفسوش دغيا، كيبقاو لكم مده طويلة. المهم انا خديت هذا ال sac هذا البنات، الصراحة زوين، la couleur كتحمق، واعر، ديال شانيل. نوريكم الداخل، راني دايرة فيه بزطام، دايرة فيه passeport ديالي وداك الشيء. passeport خديته معايا الا بغيت ندير شي حاجة، شي اجراء في شي agence ولا، بعد المرات كيطلبوا ال passeport مثلا غير في la carte SIM، passeport، بزاف الحاجات. خديت مسيكه، خديتها من 7-11 في الصباح، خديت من 7-11 شي حويجات دابا نوريهم لكم. خديت حتى هذا الكابل، لانه انا فين ما كنمشي كنلقى ال câble بال USB، يعني ماشي type C ال USB عاد type C، داكشي علاش خديت هذا الكابل. هذا ماشي type C، هذا ماشي type C البنات. عاد اكتشفتها، خديته بالغلط، وقع غلط، ماشي type C، ما ردتش البال، دابا يلاه لاحظتها. هذاك راه ماشي type C، عادي.